تذكر دائما من أراد صديقا بلا عيب عاش وحيدا، ومن أراد الزواج بلا مشاكل عاش عازبا، ومن أراد قريبا كاملا عاش قاطعا لرحمه. لا يوجد شيء يجعلك مضطربا سوى أفكارك أنت، وأنت لديك القوة على رفض تلك الأفكار التي بداخلك. ستقل خيبة أملك بشكل ملحوظ عندما تتوقف عن الظن بأن الجميع مثاليون، وأنك إنسان لا يخطئ، وأن الحياة لا بد وأن تسير وفقا لشروطك. الأشياء الجميلة بداخلنا وليست في الأحداث، فعندما نمتلك عينا جميلة سنرى كل شيء جميل، وعندما نمتلك نفسا راضية سنرضى ولو بالقليل. لا تقهر أحدا لكي تسعد نفسك، ولا تظلم نفسا لتبرر أخطائك. حاول دائما أن تبني سعادتك بعيدا عن ما يؤذي الناس. لم أعلم يوما أن الخذلان قاس جدا لدرجة أن تشعر بالشفقة على نفسك. لا تكذب أبدا على شخص يثق بك، ولا تثق أبدا بشخص يكذب عليك.